بهذا الفيديو وصلنا للنقطة الأخيرة لنتعلم نحكي العربي بطلاقة وسهولة. معكم هالة الزيات، مدربة على اللغة العربية باللهجة السورية المحكية. هاي النقطة رح يكون لها دور كبير إنه تساعدكم تحكوا بسرعة ومن دون ما تترجموا الحكي بعقلكم. طيب شو هي النقطة السابعة؟ النقطة الأخيرة هي إنه نستخدم القصص القصيرة، نسمعها ونجاوب على أسئلة متعلقة بهاي القصة. هدول القصص معمولين بطريقة خاصة بحيث الأستاذ يسأل القصة، وأنا هون ما قلت يحكي القصة، وفي فرق كبير بين يسأل أو يحكي القصة. رح يكون في أسئلة كتيرة وبتكون بسيطة وسهلة. طيب ليش لازم تكون الأسئلة سهلة وبسيطة؟ لأن الطالب لازم يجاوب بسرعة، يعني يسمع السؤال ويجاوب بسرعة مثل المحادثة الحقيقية. وقت تستخدموا هاي القصص رح تدربوا حالكم على الفهم السريع والجواب بدون تفكير، طبعا وبدون ترجمة، لأنه بحياتنا اليومية وقت منحكي مع رفقاتنا ما في وقت لحتى الواحد يدور على ترجمة كلمة أو يفكر بقاعدة معينة. لا، لازم يكون كل شي سريع. رح أعطيكم مثال بسيط كتير على كيفية عمل هاي القصص. في بنت اسمها سلوى راحت على الماركت لتشتري خبز للفطور. هل كان في بنت ولا شاب؟ هون انتو بتجاوبوا بصوت عالي. كان في بنت. شو كان اسم البنت؟ هون بصوت عالي وبكل حماس بتقولوا سلوى. البنت كان اسمها سلوى ولا سارة؟ انتو رح تجاوبوا البنت كان اسمها سلوى. سلوى راحت على المخبز ولا على الماركت؟ سلوى راحت على الماركت. سلوى بدها تشتري مي ولا خبز؟ سلوى بدها تشتري خبز. وهيك كمية كبيرة من الأسئلة السهلة والبسيطة لحتى ندرب عقلنا إنه يجاوب بسرعة ومن دون تفكير. طبعا هاد مثال بسيط كتير للقصص يلي بعملها. مع استخدامكم لهي القصص رح يصير حكيكم أسرع بكتير، وبصير الحكي باللاوعي مثل لغتنا الأم. مبروك، هيك منكون خلصنا النقاط السبع لحتى الواحد يتعلم كيف يحكي اللغة العربية باللهجة يلي حاببها وبطريقة سهلة وممتعة ونتائجها ممتازة. الخطوة التالية هي إنه تستخدموا كل هاي النقاط يلي ذكرتهم بالفيديوهات السابقة لحتى فعلا تستفيدوا وتصلوا لهدفكم بإنه تحكوا لغة عربية بطلاقة مع رفقاتكم. خطوة سهلة ومريحة لكم إنكم تعملوا اشتراك شهري بالموقع عندي، وهيك بيوصلكم كل شهر عدد من المصادر. المجموعة الأولى من المصادر ملف صوتي بحكي فيه عن الثقافة أو المجتمع السوري من أكل وأعياد وغيرها. 2. ملف صوتي بشرح فيه عن المفردات الصعبة بالدرس بطريقة مبسطة. 3. ملف صوتي بستخدم فيه تقنية الأسئلة والقصص يلي حكينا عليها من شوي مع التركيز على المفردات اللي أخذناها بالملف الصوتي من جديد. 4. ملف صوتي بستخدم فيه القصص بعدة وجهات نظر وأزمنة. أما المجموعة الثانية من المصادر رح يكون عنا: 1. ملف صوتي محادثة حقيقية مسجلة بين شخصين بالسرعة الطبيعية. 2. ملف صوتي بشرح فيه المفردات الصعبة بالمحادثة مع أمثلة عن كيفية الاستخدام. 3. ملف صوتي متعلق كمان بتقنية الأسئلة والقصص يلي حكينا عنها. 4. ملف صوتي بتقنية القصص بعدة وجهات نظر والأزمنة المختلفة. أما المصدر الثالث كونه ما بصير نتعلم من دون ما نستمتع،
حيكون في عنا قسم من مسلسل سوري رح نشرح فيه الأمثال الشعبية والمفردات اللي رح تكون فيه، يعني مثل ما بنقول بالإنجليزي الموفي تكنيك. بالمصدر الرابع رح يكون عنا لقاء شهري لايف لكل المشتركين. بهذا اللقاء فيكن تسألوا أي شيء متعلق بمحتوى الكورس أو خارجه، ما في مشكلة. وفي حال عندكم أي صعوبات عم تواجهوها خلال تعلمكم للغة العربية، كمان فيكم تستفسروا عنا وتاخدوا الجواب. ولحتى تستفيدوا أكتر حضرت لكم ملف كتابة لكل الملفات الصوتية، يعني في حال ما فهمتوا يلي عم ينحكى فيكم تقروا. بتمنى تكونوا استفدتوا من سلسلة الفيديوهات هاي. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، وتشاركوها مع رفقاتكم يلي عم يتعلموا عربي. بشوفكم بالفيديوهات الجاية. سلام.